وعد كبير من الإله هيليوس ما كانش ينفع أبدا كسره. الوعد ده أدى لتدمير حياته وتدمير الأرض وغضب كل آلهة الأوليمب وعلى رأسهم زيوس. يا ترى إيه هو الوعد ده وليه ما كانش ينفع يتكسر؟ دي هتكون الحدوتة بتاعتنا النهاردة، خليكم معايا. هنبدأ الحدوتة من عند هيليوس واللي كان مسؤول عن قرص الشمس. هيليوس ده كان إله عنده عجلة ذهبية مربوط فيها 4 من أقوى الخيول المخلوقة من نار. وكانت مهمة الإله هيليوس إنه كل يوم بيطلع بالعربية دي للسماء، يربط فيها قرص الشمس ويبدأ يجرها من الشرق للغرب. المهم إن في يوم من الأيام وهو ماشي بالعربية دي شاف واحدة من الأقيانوسيات، أو اللي هم حوريات المحيط. طبعا دول كانوا مشهورين بجمالهم الشديد وكانوا بيلفتوا دايما نظر الآلهة. والحورية اللي بنتكلم عنها هنا هي الحورية كليميني اللي وقع في حبها هيليوس وأنجب منها ابنه فايتن. ولكن لانشغال الإله هيليوس كل يوم بمهمته المقدسة ما كانش ينفع إن الابن يفضل معاه هو. هنا خدته الحورية كليميني ونزلت بيه على الأرض، والطفل كبر وهو عارف إنه هو ابن إله الشمس وعارف كل شيء عن مهمة أبوه. دخل المدرسة، ودي كانت مدرسة مخصصة كده لأنصاف الآلهة أو أبناء الآلهة، وكان طول اليوم يقعد يتكلم عن أبوه وقد إيه هو عظيم. طبعا وكعادة أي مدرسة كان لازم يبقى فيها الشخص الغلس. احنا عرفنا في فصلك في جريد 3 ان انتي اسمك عطيات مش تيتو، وان انتي كمان فلاحة يا كدابة. والشخص الغلس هنا هو إيبافوس ابن زيوس، واحد من أبناء زيوس الكتير جدا. هو اسمه إيبافوس، وكان بيغلس كل يوم على فايتن ويقول له أنت مش ابن هيليوس. رجع فايتن في يوم من الأيام بيبكي من المدرسة وعمال يقول لأمه اللي صحابه بيقولوه، وإنه هو فعلا مش ابن الإله هيليوس. لكن هنا الأم طمنت ابنها وبدأت تقنعه إنه يروح بنفسه لأبوه علشان يتأكد منه. بدأ فعلا فايتن يسافر لغاية الهند علشان يتأكد من أبوه، لغاية ما وصل للقصر واللي كان شكله مبهر جدا، مصنوع جدرانه من العاج والفضة. انتظر فايتن شوية في القصر لغاية ما أبوه دخل، وكان مبسوط جدا إن ابنه جه يزوره. هنا بدأ فايتن يحكي قصته كاملة ويشرح لأبوه إيه السبب اللي خلاه يجي لغاية القصر بتاعه. وهنا طمنه هيليوس بإنه هو فعلا أبوه وإنه ما يسمعش لصحابه دول ويطمن. لكن طبعا فايتن ما اطمنش، كان عايز دليل أقوى. بدأ يطلب من أبوه طلب غريب شويتين، وهو إنه اوعدني إن أي حاجة هطلبها منك هتنفذها لي علشان تثبت لي إنك أبويا. طبعا والفرحة هيليوس بحضور ابنه قال له أنا هنفذ لك أي طلب تطلبه، وأقسم بنهر ستيكس. وهنا كانت الغلطة الشديدة. الحلفان بنهر ستيكس عند آلهة الأوليمب كان حلفان مقدس جدا، ما كانش ينفع كسره، لأن طلب فايتن اللي جاء بعدها كان تقريبا طلب مستحيل. بدأ فايتن يطلب من أبوه العربية اللي بيجر بيها الشمس. طبعا الإله هيليوس صار ورفض، وبدأ يقوله على مخاطر العربية دي وقد إيه إنه هو مش هيقدر يتحكم في الحصينة اللي بتسوقها، وإن هم عنيدين وفوضويين جدا مش هيقدر عليهم. طبعا وقصاد كل ده ملقاش الأب أي حيلة غير إنه فعلا يدي العربية لابنه بعد ما حذره منها ومن صعوبة التحكم فيها. بالفعل أخدها فايتن وركب وبدأ يطلع بيها للسماء ويربط فيها قرص الشمس. مع بداية الرحلة بدأ يحس الخيول دي، ولأنها كانت خيول ذكية بدأت تحس إن اللي سايقها مش قادر يتحكم فيها بشكل كامل، فعرفوا إن اللي سايق ده مش الإله هيليوس، وإنه هو مجرد بشري. طبعا لأنهم متمردين زي ما قلنا بدأوا يتحركوا عكس الاتجاه اللي هو بيوجههم فيه، وبدأوا إنه يتمردوا عليه. فكانوا بيتحركوا في حركات عشوائية حلزونية كده، ويطلعوا وينزلوا ويجوا يمين ويجوا شمال
في ناس بتقول إن اللي نتج عن حركتهم العشوائية دي مجرة درب التبانة اللي طبعا منها كوكب الأرض حاليا. نرجع لموضوعنا، إن العربية فضلت طالعة نازلة من غير مسار ثابت، ده طبعا أدى لتغيرات مناخية شديدة وقاسية على كوكب الأرض. إن لما الحصينة كانت بتطلع قوي بالعربية لفوق كانت الأرض بتتحول لجليد، ولما كانت بتنزل تاني بالخيول قريب جدا من الأرض كانت الأرض بتتحرق. طبعا آلهة الأوليمب كلهم حسوا بده، ولكن أكتر إلهة اتضايقت من اللي بيحصل ده كانت الإلهة جايا، إلهة الأرض. فبدأت الإلهة جايا تجري على الإله زيوس وتقول له الحقنا، وفعلا بدأ هنا الإله زيوس إنه يتدخل. بصعقة من صواعق البرق بتوعه ضرب العربية اللي وقع منها فايتن في نهر إردانوس ميتا. بمجرد ما عرف إخوات فايتن باللي حصل له حزنوا حزن شديد على أخوهم، وقرروا إن هم هيروحوا يقفوا حوالين نهر إردانوس علشان يحموا جثة أخوهم للأبد، واللي بمجرد وقوفهم اتحولت أجسادهم لأشجار حور ثابتة في المكان ده حوالين النهر. وبكده تكون انتهت القصة بتاعتنا للنهاردة، يا رب تعجبكم ودمتم بخير.